السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا l'exercice 23. غادي نحاولوا نبينوا بان racine de 2 n'appartient pas à Q. Alors اذا بغينا نبينوا racine de 2 n'appartient pas à Q، هذا السؤال دونك كيستيون كلاسيك اللي كنعرفوها كاملين، كاينه في الدرس ديال اللوجيك. Alors شنو المقصود ديال racine de 2 n'appartient pas à Q؟ كاين اللي عارف هذه المعلومه مسبقا وكاين لا. شنو كنقصدوا racine de 2 n'appartient pas à Q؟ اولا كتذكير لونسومبل كي هي الاعداد اللي كيتكتبوا سو فورم ا سور بي، بحيث ا ابارتونون لزد و بي ابارتونون ان ايطوال. اذا يعني شنو؟ يعني ان لونسومبل كي هما اللي كيكون فيها فراكسيون دي زونتي، يعني كسر ديال الاعداد الصحيحه النسبيه، بحال مثلا 1 على 3، بحال مثلا ناقص 2 على 5 انسي دو سويت. الوغ هاد الاعداد هادو كلهم ديال لونسومبل كي. دابا في السؤال قال لك مونطري كو racine de 2 n'appartient pas à Q. Montrer que racine de 2 n'appartient pas à Q بحال دابا يقول لك بان racine de 2 يستحيل نكتبوه، ما يمكنش نكتبوه على شكل ا على بي، يعني racine de 2 ما عمرو غادي يساوي لنا هاد الكتابه هادي. اذا حنا شنو غنديرو هنا؟ دونك الريزونمون اللي غادي نستعملو هو الريزونمون باغ ابسيون. شنو غادي نقولو؟ غادي نقولو سيبوزون كو، نسيبوزيو بان هاد racine de 2 appartient هاد، supposons que racine de 2 appartient le Q. Alors, à supposer que la racine de 2 appartient le Q. Le raisonnement par absurde. Il y a un قبل كان supposer واحد حاجة، donc كان supposer مثلا هاد racine de 2 par exemple appartient le Q. Or خاصني من بعد نلقى une contradiction. خاصني نلقى واحد la contradiction. إذا كيفاش غادي ندير؟ دونك كيفاش غادي ندير نلقى هاد لا كونتراديكسيون؟ دونك إلا سيبوزي racine de 2 appartient à Q، يعني racine de 2 كيتكتب على شكل ا على بي، وبقى غادي نلقى في الاخر واحد التناقض. إذا نشوفو شنو غادي ندير. دونك إلا كان racine de 2 appartient à Q غادي نقول دونك il existe كاين واحد أو بي، il existe أو بي A appartenant ل Z، أو نقدرو نقولو هنا بجوج بوزيتيف حيت racine de 2 أصلا بوزيتيف. دونك appartenant n fois هنا n étoile b appartenant n étoile tel que بحيث tel que racine de 2 غادي يكون يساوي a على b، يعني b appartenant n étoile و a appartenant n tel que racine de 2 غادي يكون كيتكتب على شكل a على b. هذا المعنى ديال racine de 2 appartient Q، un nombre rationnel. إذا هنا لاحظوا معايا واحد الحاجة، ممكن نزيدو واحد الشرط اخر، وهو الصراحه الشرط اللي غادي نلقاو به لا كونتراديكسيون. ممكن نزيدو اي دونك تيل كو racine de ايكال ا سور بي، اي غنزيدو هاد الشرط هذا، غادي نزيدو ا بروميي مع بي، يعني بي جي سي دي بلو غران ديفيزور ديال ا و بي هو واحد. علاش؟ اولا هنا خاصكم تسولوا واش عندي الحق نزيد هاد الشرط، حيت انا عارف لي نومبر راسيونيل هما اللي كيتكتبوا على شكل ا على بي. اذا واش عندي الحق نزيد هاد الشرط؟ هذه الحاجه الاولى. ثاني حاجه هاد الشرط علاش زدتو، يعني شنو الهدف منه؟ الوغ دابا علاش زدت انا اولا واش عندي الحق نزيد هاد الشرط؟ فعلا اي فراكسيون مثلا خديتي 6 على 4 ممكن ترجعها كتكتب على شكل ا على بي، بحيث او بي يكونوا بروميي اونتر. يعني شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو مثلا 2 3 على 2 اختزلو 2 مع 2 غيبقى 3 على 2. كيفاش داير 3 و 2 غيرجعوا بروميي اونتر. يعني شنو؟ يعني حنا كتبنا racine de 2 على شكل ا على بي، ولكن خدينا هذا الكسر هذا، ماشي الكسر بحال هكا، خدينا الكسر اللي تيتسمى irréductible. فراكسيون irréductible هو كسر غير قابل للاختزال. اذا قلنا كاين واحد او بي في ان و تيل كو racine de 2 كيساوي ا على بي، ولكن هاد لا فراكسيون هادي خاصها تكون irréductible، ما يمكنش تزيد تختزل هنا. يعني ا مع بي بلو غران ديفيزور بيناتهم مشترك هو واحد، ما كاينش شي ديفيزور اخر من غير واحد. هذا هو المقصود ا و بي بروميي اونتر. اذا اي فراكسيون ممكن نرجعوها ا اون فراكسيون irréductible. دونك chaque fraction peut se réduire à une fraction irréductible. Et il suffit là de simplifier par les diviseurs, donc de simplifier par le PGCD, le plus grand diviseur qu'on a.
اذا اي فراكسيون كنرجعو ايريديكتيف. دابا يعني هاد الشرط هذا عندنا الحق نديروه، يعني اي فراكسيون شديتي غاسين دو دو كيساوي ا سور بي اولا بي سور كي ممكن نرجعوها كتكتب شكل ا على بي بحيث او بي برومي اونتر. دابا علاش زدنا هاد الشرط؟ زدنا هاد الشرط الصراحه باش تكون عندنا لينيسيتي ديال هاد ليكريتور وبيه باش غادي نجيبو لا كونتراديكسيون. يعني مثلا الا خديت هاد او بي ما خديتهمش برومي اونتر، مثلا 6 على 4 ممكن تكون تتساوي لينا 9 على 6 ممكن تكون كتساوي لينا 15 على 10. الوغ ممكن تساوي دونك كاينه انافينيتي ناقص باغ اكزومبل 3 على 2 على ناقص 2. اذا لاحظوا اون فراكسيون اولا الا حيدت الموان حيت ابارتونون ان ممكن تساوي دونك بزاف ديال ليكريتور 30 على 20. الوغ هاد لا فراكسيون هادي ممكن تكتب على اون انفينيتي ديال لي فراكسيون، يعني هاد لا فراكسيون ممكن تكتب على شكل اون انفينيتي ديال لي فراكسيون كلهم متساويين. علاش اذا زدنا هاد الشرط هذا؟ باش تكون هاد لا فراكسيون كتابه وحده عندها كتابه واحده، حيت فاش تقول برومي اونتر يعني هاد الكسر هذا ما يمكنش يزيد تختزل، وبالتالي هاد ليكريتور راها اونيك. دائما لا فراكسيون ايريديكتيف راها اونيك. دونك هاد الكسر كيساوي الكسر كاملين، ولكن هاد الكسر ليكريتور اللي هي الا قلنا شرطنا زدنا الشرط على او بي يكونوا برومي اونتر، هذه هي لا فراكسيون الوحيده اللي هي ايريديكتيف اللي 3 برومي مع بي. اما هادو لا، 6 ماشي برومي مع بي، 9 ماشي برومي مع بي، حيت ممكن تختزل. هادو كلهم ممكن يتختزلوا الا الكسر الوحيد اللي ممكنش يتختزل هو 3 على 2. وبالتالي زدنا هاد لا كونديسيون باش تكون هاد لا فراكسيون ما تزيدش، باش تكون اونيك يعني ما يمكنش تزيد تختزل. اذا دابا نبداو على بركه الله كيفاش غادي نديرو نريزونيو هنا، كيفاش غادي نديرو نجاوبو. غادي نطابقو من هنا اون racine de 2 égale a sur b. Donc, il va faire au carré, ou je vais mettre b là, b fois racine de 2 égale à a. On va dire fois au carré, on a b au carré fois 2 égale à a au carré. إذا هنا شنو غادي نستنتج؟ يعني إلا كان a au carré égale 2b au carré، يعني a au carré égale 2b au carré، غادي نقول دونك حيت هاد a au carré كيتكتب على شكل جوج عدد، إذا غادي نقول دونك a au carré إيبار كيتكتب على شكل جوج عدد، دونك إيبار هاد عدد راه بار. دونك إلا كان a au carré بار حتى a غادي يكون بار، دونك a إيبار. هادي بروبريتي اللي درناها قبل، دونك درنا هاد البروبريتي هادي وعندنا الحق نستعملوها هنا. اولا مثلا في اكزرسيس نقدر كاع نسولك استاذ واش عندي الحق ولا ما عنديش الحق. الا كان مثلا دارها معكم في الكور ممكن بلا ما تعاودوا ديمونطريو عليها، ولكن الا ما كانش دارها معكم ممكن تعاودوا ديمونطريو عليها، خصكم تعاودوا ديمونطريو عليها. الوغ الا كان ان كاري بير هذه الاغلبيه غادي يكونوا داروها في التمارين، دونك ا بير. الوغ الا كان ان كاري بير ا حتى هو بير. نورمالمون عندنا ليكيفالونس، حنا حاجه في هذا السونس، نورمالمون كاينه ليكيفالونس. اذا كان ان كاري بير ا قلنا حتى هو بير. سينو نعاودو ديمونطريو عليها، نقدرو نكتبو كاع كا الا بغينا نعاودو ديمونطريو عليها بالزربه كار ا او كاري ايكال ا فوا ا، وهذا بير. الا كان واحد برودوي بير امبليك لان دي دو اي بير. دونك فاش كيكون جوج عدد بير هادي ممكن هادي اللي خدنا البروبريتي ديال العام اللي فات، لان دي دو اي بير واحد فيهم اي بير. وشكون هو واحد في هادو؟ هو ا، يعني ا اي بير. ممكن نخدمها فاسيلمون بحال هاد الطريقه. الا كان ما دارهاش معانا ممكن نجاوب فاسيلمون نستعمل هادي يعني هاد الجوستيفيكاسيون بسهوله. اذا ا اي بير، دونك الا كان ا اي بير دونك ا غادي يكون كيساوي 2 كا، او لا il existe واحد كا appartenant à n tel que ا غادي يكون كيساوي 2 كا، حيت ا بير. ونرجعو نعوضو هنا هادي ايطوال. دونك دابخي ايطوال شنو غادي نقول؟ دونك دابخي ايطوال شنو غادي نقول؟ دابخي ايطوال شنو غادي يولي عندي؟ غادي يولي عندي جوج كا او كاري ايكال دو بي او كاري. الا زدت اختزلت هنا غادي يولي عندي كا او كاري كا او كاري ايكال دو بي او كاري. اذا غادي يولي عندي كا او كاري ايكال بي او كاري، دونك بي إيبار. إذا في هذه الحالة بي إيبار
Donc, il existe K' appartenant à 1 tel que B égale 2K'. وبالتالي إذا كان B تساوي 2K'، أو هنا B au carré pair، donc B حتى هو إيبار. وهذا أبسورد، علاش؟ دونك 2 كيقسم لينا B. هنا نقدرو نقولو حاجة أخرى، دونك 2 كيقسم لينا 1 حيت A بير. هادي 1 وهادي 2. Alors جوج كيقسم لينا A وكيقسم لينا B، دونك 2 أو لا هنا شنو غادي نقولو؟ غادي نقولو بي جي سي دي غادي يكون A مع B، أولا نقدرو نقولو كاع أبسورد معايا، هنا 2 ديفيز B وهنا قلنا دابخي 1 2 ديفيز A. دونك شنو كيعني هادشي؟ كيعني أن لقينا واحد لو ديفيزور ديال A و لو ديفيزور ديال B من غير واحد. Donc 2 diviseurs communs ديال A و B. Donc 2 نقدروا نكتبوه est un diviseur commun commun de A et B. إذا شنو غادي نكونوا استنتجنا هنا؟ commun de A et B. نكملوا هنا. إذا شنو غادي نكونوا استنتجنا؟ est un diviseur commun de A et B. Absurde معاياش؟ Alors قلنا absurde معاياش؟ absurde avec PGCD شنو كنا خدينا هو 1. علاش؟ حيت قلنا PGCD ديال A و B هو واحد، يعني أكبر ديفيزور اللي مشترك ما بين A و B هو واحد، ولكن هنا بهادشي اللي درنا لقينا 2 كيديفيزي A ولقينا 2 كيديفيزي B، يعني لقينا جوج ديال لي ديفيزور ولقينا واحد ديفيزور كبر من واحد اللي مشترك ما بين A و B. إذا هادشي absurde مع حنا قلنا بي جي سي دي قلنا بلو غران ديفيزور، أكبر ديفيزور كيديفيزي A و كيديفيزي B قلنا هي واحد. دونك ملي أكبر ديفيزور هو واحد يعني ميمكنش يكون جوج كيديفيزي A و كيديفيزي B، يعني ميمكنش يكون A بير و B بير، حيت أكبر ديفيزور هو واحد. خايبين شنو غادي نقولو دابا؟ غادي نقولو دونك racine de 2 n'appartient pas à Q. علاش؟ حيت حنا كنا خدمنا باغ ابسورد، سيبوزينا بأن racine de 2 appartient à Q، بقينا غادي حتى لقينا هاد لابسورد هادي. دونك إلا لقينا هاد لابسورد غنقولو racine de 2 n'appartient pas à Q. Alors هذا هو لو ريزونمون باغ ابسورد، قلنا غنسيبوزيو العكس داكشي اللي باغي نبينو، وكنبقاو غاديين حتى كنلقاو اون كونتراديكسيون. دونك إلا لقينا اون كونتراديكسيون كنقولو داكشي اللي سيبوزينا راه خطأ، يعني شكون هو اللي صحيح هو اللي طلبو منا في السؤال. إذا انتهينا من هذه الحصة. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو إن شاء الله في الحصة الجاية. ميرسي.